انا جبت لك زرعه جديده احسن من اللي ماتت. ايه ده؟ حلوه؟ هتهزر يا لا لهوي. مش بهزر، انا جبتها لك. ايه ده؟ شكلها؟ اه شايفه؟ دي ليا انا؟ اه دي ليك. ليك انت. انا بقى جبتها لك مفاجاه احسن عشان ما تزعليش احسن من اللي ماتت. اه انا كان عندي نعناع وماتت. ايوه فاكرها؟ بس لو عايزه تعملي شاي بالنعناع اعملي بالنعناع. بس ده مش نعناع عشان اعمل شاي بالنعناع. خلاص خلاص مش نعناع خلاص. مين اللي اداها لك بقى دي؟ ميس ميس مين؟ ميس منا. عملت لنا كده وصورتنا. مم. وميس دينا بتقول لنا دي اسمها ايه؟ لا فلاور ليدز الحاجات دي. ليفز. ليفز. اه وايه تاني؟ وهي قالت لك اديها لي ولا انت اللي زرعتها وجبتها لي بقى؟ لا ولا انا خليتها كده تزرع. زرعتها؟ قول زرعتها. زرعتها وجبتها لك بقى. وحطيتها ميه. حطيت فيها ميه؟ حطيت بجد؟ فيها ميه. ايوه بس احنا محتاجين نحط فيها شويه ميه عشان هي دبلت شويه. ايوه ما انا بقول لك يعني نسقيها. تيجي نسقيها دلوقتي ولا اسقيها انا؟ اسقيها. طب ما هي دي دلوقتي هديتي، اسقيها انا. اسقيها انا. طب ما اسقيها انا. لا انا مش دي هديتي؟ لا انا جايبها لك احسن من الزرع كمان بسقي. يعني انت جايبها لي تحطها في البيت بس ما امسكهاش، انت اللي تسقيها. لا وجايبها لي. امسكيها بس انا عايزه اسقيها. طب انا مره وانت مره. طب المره دي عشان انت جايبها لي هسقيها انا. لا انا. عشان اوريك بتسقيها ازاي، هعلمك وبعد كده انت تسقيها. طيب ماشي؟ طيب علميني وديها. طيب قشطه، استنى بقى نسقيها. ماشي. هتدوس على ايه؟ لا انا اللي هدوس. اوعى كده. بصي هي دي كنا بنعمل كده وبعدين نروح مثبتينها كده هي ثبتناها ونروح عاملين كده ولا ايه؟ مش عارفه وايه اللي انا بعمله ده. اوكي كده. طب استنى اهو بص نثبتها بقى بالبتاع ونقعد نعمل خلاص بخ بخ انا اديها ياي. ابعد دي زرعيه. هو انا بعيده ليه؟ هو انا خايفه ليه؟ مش عارفه. اديها ابعد. لا بص هبقى بقول لك انا اللي هسقي. اوعى بتاعتي زرعتي، اوعى اديك. اهو خد اشرب ميه. اديها لي بقى عشان خاطري. طب خد. طب بالراحه من فوق بقى اسقي ايوه ده. ايوه عشان الحاجات الدبلانه دي كده اهو كده من هنا كده. غرق ميه على قد ما تقدر ولا يهمك. ازود لك الميه اهو. حط كده هنا. نعمل كده اهو بس اهو. اوعى اهو. وخلي بالك الميه كتير تغرقها يعني ايه عايز ايه؟ لا ده بتاعي. انت عارف انا لو جبت الفيديو عليك دلوقتي هضحك الناس عليك باللي انت لابسه ده. هاتي الميه عليك. لا هاتي الميه عليك. يلا بقى من هنا انت وهو عشان ايه هنرش ميه. اوعى بس بجد شكرا. حلوه قوي والله العظيم انا بحبك. هات حضن بقى.